هادو هما المكونات ديال العصير والشكل النهائي ديال العصير. المهم نتمنى انكم تشوفوا هذا الفيديو حتى الاخير ان شاء الله، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتشوفوا كاع الوصفات اللي في القناه ديالي. على بركه الله انا غنقول لكم الطريقه وغنقول لكم المقادير. بسم الله، وشوفوا المقادير وطريقه التحضير، وفرجه ممتعه لكم كاملين ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم الغزالات ديالي، نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا في هذا الفيديو. نتمنىكم ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده ان شاء الله، والله يبعد علينا هذا الوباء ان شاء الله يا ربي. وعيد مبارك سعيد، راه ما بقى والو العيد ان شاء الله. نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا اليوم جيت نوريكم واحد العصير اللي بسيط وسهل. انا غير بوحدي في الدار غنوجد واحد العصير، يعني ما غنوجد بواحد الكميه اللي هي كبيره، فقط كميه قليله. ندير تقريبا يطرو. هاد المكونات هادو غيخرجوا لي يطرو العصير. المهم جيت نشارك معكم هذا العصير الزوين الصحي. الصراحه انا ما كنقويش فيه سنيده، ولكن سنيده كتكون على حساب الذوق. المهم انا غنوريكم دابا المقادير وطريقه التحضير ان شاء الله باذن الله، وخليكم معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقه ديال تحضير هذا العصير باش ما يجيكمش ان شاء الله مر. المهم على بركه الله غنبداو الطريقه وغنقول لكم المكونات. المهم انا كنحتاج تقريبا هنا واحد 6 حتى ل 7 الفريزات انا كنجمدو. الا ما كانش عندكم مجمد ماشي مشكل، وحتى الحامض كنجمدو، ولكن هنا ما جمدتوش، كان عندي غير في الثلاجه ما جمدتوش. يعني الحامض تغسلوه مزيان بالخل باش ما يبقاش فيه داك الوسخ اللي كيكون فيه، حيت غنحكوه. وبالنسبه اللي عندكم حتى الحامض مجمد تقدروا تستعملوه. بالنسبه للفراوله اللي ما كانتش مجمده ماشي مشكل، نقدروا نستعملوا فراوله عاديه. المهم الكميه ديال 2 حبات ديال الحامض، انا شخصيا كندير 6 حتى 7 الفريزات ولا 8. المهم الكميه ديال الفراوله كتبقى اختياريه صافي. وكنحتاجوا سنيده معلقه حتى 2 معالق على حسب الذوق، ويطرط الماء حتى هو على حسب بغيتيه خاتر ولا بغيتيه جاري شويه. المهم انا كندير تقريبا يطرو ديال الماء. المهم كنحتاجوا واحد الحكاكه اللي غادي نحك فيها هاد الحامضات هادو. انتم معايا حتى نحك هاد الحامضات، وغنوريكم الطريقه ان شاء الله باذن الله ديال هاد العصير باش يجي معكم ناجح وزوين بزاف. الصراحه انا كيعجبني شكلا ومذاقا. نتمنى كلشي يكون واضح معكم. دابا انا غادي نحك هذاك الحامضات 2. غنحك غير هذا الخضر هذا، ما غنحاول ما ندخلش هذاك البيض اللي كيكون لداخل باش ما يجيناش العصير مر. المهم انا غادي نحك دابا الحامض في هذه الجهه الرقيقه، غنحكو على هذا الشكل هذا. ما غاديش ندخل في البيض، يعني غنحك غير الخضر اللي الفوقاني، ما غاديش نحاول ندخل في الخضر. انتم معايا ملي غادي نحك غنوريكم. المهم باش ما تسمعوا الصداع غادي نحك هذا الحامض هذا، وغادي نوريكم الطريقه باش حكيتو باش ما دخلتش في هذا البيض هذا، حيت ما تدخلوش فيه باش ما يجيكمش ان شاء الله العصير مر. المهم خليكم معايا. بعد ما حكيت الحامض كما كتشوفوا على هذا الشكل، دابا غادي نزيد واحد تقريبا واحد 2 معالق حتى المعلقه ديال سنيده. المهم سنيده كتبقى الذوق تيبقى اختياري، يعني انا فقط كندير غير معلقه واحده على حسب ما كنقوي السكر. المهم كيف ما شفتوا السكر عادي سنيده. ودابا غنضيف تقريبا واحد 2 كيسان الماء مع داك القشور ديال الحامض، وغنخليهم على جنب. وغنمشي غنعصر هاد 2 حبات ديال الحامض، غنعصرهم في العصاره عاديه. من بعد غادي نطحنهم مع الفريز. المهم غنعصر الحامض وغنجي نكمل معكم الطريقه ديال التحضير ديال هذا العصير. المهم خليكم معايا حتى اخر الفيديو. وكنتمنى اللي اول مره كيشوف القناه ديالي يتابونا في القناه فضلا وليس امرا، ويشجعني يخلي شي كومونتير زوين ان شاء الله باذن الله. المهم انا اي وصفه كنديرها كنشاركها معكم. بالنسبه للبنات اللي متبعين الحميه، هذا العصير راه زوين، تقدروا تستغناو على السكر مثلا وتعوضوه ب3 الحبات ديال التمر ولا معلقه العسل الحر، تعوضوا بها سنيده باش يكون صحي 100%. المهم نتمنى البنات اللي اول مره دخلوا في القناه ديالي
يشاركوا ويخليوا لي كومونتير كيف ما قلت لكم يكون زوين ان شاء الله باذن الله. وانا ديما معكم ان شاء الله باي جديد واي حاجه كنعرفها ولو تكون بسيطه غادي نشاركها معكم. المهم انا كتعجبني البساطه في كل شيء، واي حاجه كيف ما كانت كنشاركها معكم، كتصدق معايا كنشاركها معكم. والبنات بغيت نقول لكم هذا العصير هذا راه كنديرو واخا كيكونوا عندي الضياف، حيت كيجي المذاق ديالو زوين. كنقدر نضيف واحد الموزه على هاد المكونات هادو عفوا، كيجي زوين بزاف. تقدروا تضيفوا اي فاكهه مع الفريز والحامض، راه كيجي زوين بزاف. غير جربوه راه ما غاديش تندموا. المهم خليكم معايا، ما نقويش عليكم كثره الهضره بزاف. المهم خليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقه الصحيحه باش هذا العصير ينجح معكم. المهم بعد ما عصرت هذاك الحامض هانتوما كيف ما كتشوفوا، غنضيف المكونات اللي الفريز والماء كيبقى اختياري. تقدروا ديروا يطرو ولا يطرو لاروب، المهم اختياري الماء. هانتوما كيف ما كتشوفوا. دابا غنضيف داك الحامض اللي حكيت، نتمنى كلشي يكون واضح لكم. الحامض اللي حكيت ها هو ولا على هذا الشكل. غادي نحرك ديك السنيده اللي قياس ديال السنيده اللي درتو فيه بحال هكا، وغادي نطحن المكونات كاملين وغنوريكم الشكل ان شاء الله النهائي ديال هذا العصير. المهم غندير نطحن، ما غنديرش الماء كله كميه كامله الماء، غندير غير القياس. حتى من بعد عاد غنزيد واحد الكاس ديال الماء. المهم كيف ما قلت لكم تقدروا تحليو هذا العصير هذا بالتمر ولا بالعسل الحر. بالنسبه للبنات اللي دايرين الحميه او دايرين الصيام متقطع او دايرين اي ريجيم، يقدروا يديروا هذا العصير هذا بالتمر، يحليوه بالتمر ولا بالعسل او بسكر دايت. يعني كاين البنات اللي كيديروا الريجيم كيستعملوا السكر ديال الريجيم، يقدروا يستعملوه في هذه الوصفه باش الوصفه ان شاء الله تبقى 100% يعني صحيه. انا راه درت غير معلقه سنيده يعني في طروه الماء، راه ما كاين حتى شي مشكل، حيت انا اصلا دابا ما متبعش شي حميه، دايره غير صيام متقطع باش كنثبت الوزن ديالي. وهذا العصير هذا راه حتى الناس العاديين يقدروا يديروه ويديروا الكميه اللي بغاو واللي حبوا في هذا العصير. من بعد ما طحنتوها البنات، هذا هو القوام ديال العصير. انا غادي نكب معكم في واحد الكاس باش تشوفوا. هانتوما هذا هو الشكل ديالو، كيجي الصراحه زوين بزاف كيف ما كتشوفوا. هذا هو الشكل ديالو، راه كيجي زوين بزاف. نتمنىكم تجربوه، واللي عجبها هذا العصير تقول لي في الكومونتير. ومازال ان شاء الله غندير بزاف العصائر عفوا بالحامض. انا الصراحه كيعجبني نكهه الحامض. وتقدروا تعوضوا هذا العصير حتى بالبرتقال. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش الحامض يقدروا يديروا البرتقال في بلاصه الليمون الحامض، يعني 2 ليمونات او 3 على حسب الكميه، والفريز حتى هو على حسب الكميه. انا دابا بوحدي يعني درت غير هذه الكميه اللي هي قليله بزاف. وتقدروا تضاعفوا المقادير شحال ما قديتوا، يعني الا كانوا عندكم ضياف ولا شي حاجه تقدروا ديروا حتى 3 لتر ولا 2 لتر. الكميه كتبقى اختياريه. كيف ما شفتوا هانتوما القوام ديالو راه كيجي زوين بزاف. انا باش نوضح معكم هانتوما كيف ما كتشوفوا انا رجعته في القرعه، يعني راه كيجي زوين بزاف. غير جربوه ما غاديش تندموا، غادي يعجبكم بزاف. انا الصراحه كيعجبني، وكنقدر نضيف عليه اي مكون بغيت. يعني بلاصه الفريز مثلا كنزيد معاه البنان ولا اي فاكهه فرومبواز ولا المهم الفواكه كيبقاو اختياريين. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا يكون نال الاعجاب ديالكم ويعجبكم هذا العصير هذا. وان شاء الله المزيد والمزيد ان شاء الله. القناه كيف ما كتعرفوا مازال غير في البدايات، ان شاء الله مازال غادي نقاد اموري وغادي نقدم لكم فيديوهات اللي هي زوينه بزاف، عصائر ريجيمات اي وصفه كنعرفها كيف ما بغات تكون ان شاء الله غادي نقدمها معكم. المهم نتمنىكم انكم تشاركوا في القناه ديالي وتخليو لي شي كومونتير زوين باش يوصلكم ان شاء الله اي جديد. واي حاجه بغيتوها ولا عندي فكره عليها كتبوا لي في الكومونتير غادي نشاركها معكم. ونتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو ان شاء الله قادم ولا اي وصفه ان شاء الله اخرى. ان شاء الله غدا ولا بعد غدا غندير لكم واحد الريجيم في القناه ان شاء الله. انتظروا المزيد والمزيد في قناه عالم ملك سلاويه اللي هي بدلتها ورجعتها عالم فدوى سلاويه. ما بقاتش كنت دايره مطبخ ملك سلاويه، وبدلت سميه القناه حيتاش ما كتلقاش في الروشيرش بزاف ورجعتها عالم فدوى سلاويه. نتمنىكم تشاركوا هذا الفيديو مع اي بنت كتعرفوها ولا اي اخت ولا اي صديقه ومع العائله ديالكم باش تعم الفائده على الجميع.